السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قلبي يخفق بشدة، أقسم بالله ما عارفة منين غنبدا وكيفاش غنسالي. أول حاجة نقول لكم توحشتكم، أقسم بالله والله شاهد على ما أقول، إلى دعاويكم مغطياني وواصلاني ولله الحمد. كي دايرين؟ كلشي في أمان الله، كلشي هو هداك، ولا نعاودة بإذن الله قوية إن شاء الله يا ربي. تغبرت، ولكن شوفوا اللي غنقدر نقول أن هذه هي الدنيا. خدينا قسط ديالنا من الفرح الحمد لله، وخدينا قسط ديالنا من الأحزان والشدة. ما غنحسوا بالفرح حتى كنعيشوا هاد الأحزان. هذه هي الدنيا، ميزان. الحمد لله أنا إنسانة مؤمنة بقدر الله سبحانه وتعالى، وحامدة ربي وشاكراه في جميع الأحوال. قاصحة، ما غنقولش لك ماشي قاصحة بزاف. عشت أصعب أيام حياتي، عشت شي حوايج اللي عمرني عشتهم في حياتي. أنا كنهضر بلا ما نفكر، ولكن غنقول الحمد لله ما عندي ما ندير، أقدار الله سبحانه وتعالى. داكشي اللي كتفكري فيه عارفاه، غتقولي إيمان العين، غنقول لك علينا حق، ما عندنا ما نديرو. أنا إنسانة بحالي بحالكم، عطاني ربي جوج وليدات، عطاني بنيته فرحانة بيها، كندير لها حقيقة، بغيت نكبر بيها. راكم شفتو والله البنات، الا شنقول لكم، الا شعبية وبسيطة غير ما شاء الله بانت فخمة، خلات كلشي يهضر عليها. ف من وراها لا غد لي directement. شوفوا تابعين hospitalisات بنتي، قلبي ضرني. جينا من داز ديك la semaine، جينا من la clinique، طحت انا، ضربات الطوموبيل. شوفوا هكا تخيلوا، اقسم بالله العائلة ولاو الو كي دايرة، كي دايرة جوري كدوز لي الو كي بقات ايمان، الو كي بقات طوموبيل، ولاو الناس كيحشموا يعيطوا يسولوا. ولكن surtout الدقة ديال جوري جاتني قاصحة البنات بزاف، جاتني قاصحة بزاف. غتقولي مال جوري البنات دازت العقيقة بسلام. هي قبل العقيقة كان بحال ضاربها البرد شوية، بحال كتخرخر، كتعرف ما كتقدرش تنفس، مخنقه شوية. صافي قلنا برد وغادي يدوز ان شاء الله، اليوم غد غادي يدوز ان شاء الله، بحال كيف ما كانوا كاع الوليدات الصغار. دازت العقيقة صراحة محافظين عليها، كاينه في البوسات ديالها، مراقباها وجدان، يعني محافظين عليها، ما بقات من غير انها تصورت صافي بقات تما بحالها. ورا العقيقة تزاد عليها الحال شوية اكثر، ولات كتخرخر اكثر، كتنفش نيف، ما كتنفش فيه تا والو. تخيلي الا بغات ترضع ما كتلقاش من تنفس، حيت فما كيتسد، كتشرق ليها، كندورها، كنبقى نضرب، كانت كترجع، يعني كتبقى باش تنفس، باش تحاول كترجع. وحاول ديتها واحد ال clinique في الرباط، مشيت عند واحد ال pédiatre في المحمدية. واحد الليلة هذاك ال pédiatre خرج ليا واحد ال sérum، صافي كانت زاد على الحالة، كانت ما كتنفش، كتوقف لينا، كتوقف وبحال كتبدا تزرق. خرج ليا واحد ال sérum، بغيت نعطيه ليها، شركت ليها مولفه كيف ما قلت لكم، كنهزها كندورها كنضرب كندير لها هكا كترجع، ما رجعتش. كتبان لي دريه عينيها تقلبوا، فم زراق، كشكوشه بدات كتخرج لحتى لماما. انا لحتى لماما مشيت للدار، كنغوت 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 كدير صافي النفس ما بقاتش والو، النفس ما وكشكوشه الكشكوشه وزراقت زراقت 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 وكدير بحال هكا بيديها. انا لحتى لماما وهربت، كتخرخر كتبقى تخرخر مني، ما كتلقاش مني تنفس. ماما صافي ما لقاتش كيفاش دير مسكينه. عرفتي بقيت انا في الصاله، عيطت لمهدي، قلت ليه مهدي جي دابا دابا دابا، بقيت بغيت والو، قلت ليه جي دابا. صافي جا، مشينا لنيشان ال clinique اجيال، لقيناها عامر، شافوها قالوا لي خاصها hospitalisات دابا. كيعريوها كيشوفوا هاد la partie، كيلقاو هاد la partie كتيري، كتنفس بواحد الصعوبة، قالوا لي خاصها hospitalisات دابا. مشينا نجريو الاطفال، صراحة الله يرحم ليهم الوالدين من هاد المنبر، ونقول لهم سيروا الله يرحم لكم الوالدين. صراحة خصني نعاود ليكم. كيفاش عطيتهم الذرية. تا شوفوا راه كنهضر وراه كنضحك، راه تعذبت وتقطعت. صافي دخلنا حتى هي la même chose، لقاوها كتيري. شافها الطبيب قالت لي شوفي خاصها تدخل، ديتها عندها 28 يوم، قالوا لي 8 خاصها تدخل القرعه. قالت لي خاصني ندخلها للغاية. انا سمعت الانعاش قلت لها عافاك شوفي خليني معاها، بغيت نبقى معاها، بغيت نشوفوا hospitalise بنتي، ولكن نبقى حداها، بغا نعطيها le sein نبقى حداها. قالت لي مدام ما يمكنش، بنتك غتدخل الغاية، تدخل الانعاش. ايوا نبكي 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 ونغوت ونغوت ونغوت، ما قدرتش. جا عندي الطبيب، جاو عندي البنات هما بداو كيبكيو معايا، يقولوا لي شوفي حاسين بك وفاهمينك، ولكن راه ما عندنا ما نديرو، خاصنا ضروري ندخلوها، يلا نديرو لها. اوكي بدات كتشرح ليا. وتخرج واحد السيدة الله يجازيها بخير من هاد المنبر نزهه، قالت لي شوفي ايمان انا متبعك وعندي وليدات بحالك، وربي رزقني بنيتها انا، وفرحانه بها وحاسه بهادشي اللي كتحسي به، واقسم بالله حتى غنديروها في عينينا وفوق راسنا، نديروها في عينينا وفوق راسنا وراس ولادي، ما يخص حتى حاجة. عرفتي بقيت كنبوس لها راسها ونبوس لها يديها ونقول الله يرحم لك الوالدين، ردي ليها البال الله يرحمك. كتقول لي شوفي في عينيا غير ارتاحي. كيخرج ما تيقول لهم ايمان ما غتعطيكم الجوري، ايمان ما غتعطيهاش ليكم، ما قدرتش، ما جاني داك الغيه بنتي غتدخل، فهمتوا افكار كيبداو يطيحوا عليك. صافي بقيت شاده كنشم ونبكي، نشم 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 وكنبكي. صافي واحد اللحظة قلت لي مهدي هكا، صافي بقيت نبكي، بقيت بوحداتي من خداوها ليا، راه كنطيح في الارض ونوض، نطيح ونوض، كلشي بكى، ما كاينش داك ال clinique اللي ما بكاش. سبحان الله، شوف كيفاش كنعاودوا الحالة ديالي كيفاش كانت، الحمد لله وشكر لله. صافي effectivement دخلوها، داروا لها la radio ديال الصدر، داروا ليها شي تحاليل، شوفوا واش تحتاج antibiotique، ال corticoïdes، la radio ديال الصدر. بقيت حتى 3 الصباح حتى خرج les analyses وكلشي. قالوا لي الحمد لله ان راه خرجوا مزيانين، غتبات معنا في الغاية، غير سيري ارتاح. بقيت انا من 8 حتى 3 الصباح حتى خرج كلشي، وقلت لهم بقى هنا، قالوا لي لا غير سيري ارتاح. حتى باش تخرجي من ال clinique كتبقاي تبكي وتوصلي للدار تلقاي ديك الكون، وتبقاي ما نعستش، انا نعست هاك هاك صافي. ومني مسكينه دخلوها القرعة وكتعرفوا الانعاش وكيعريوها، وقالت لي اجي تشوفيها، قلت لها لا ما نقدرش، ما نقدرش ندخل. دخل غير مهدي شافها، قلت له غير شوفي، كنقول لها والله ما نقدر. صافي مسكينه بقات معايا في التليفون الليل كامل. ملي جيت للدار كنسولها كتقول لي شوفي راه كلشي الحمد لله مزيان، كيبقى داك الاكسجين، كيشوفوا دقه القلب، كيشوفوا كلشي، كيشوفوا كلشي. صافي اللي غد لي effectivement قال لهم صافي ما غتبقاش في الغيه، غتطلع وغت hospitaliser معاها، بقاو مراقبين هذيك 24 ساعة. صافي قالوا لي شوفي غتشوبي les virus، ما كاينلاش، خاصها lavage de nez، بقاو كي aspirer يو لي هذاك داكشي في الغاية، وبقاو كيديروا فاش طلعت lavage de nez داك بال seringue وال sérum، هادشي اللي كنديروا لها دابا بالدار. غير بقيت تغسلي ليها، بقيت تغسلي البنات les infirmières كيفاش تهلاو فيها، الله يحفظهم والله يرزقهم الجنة ونعيمها. بغيت نقول لهم شكرا بزاف من هذا المنبر. هذا هو المشكل اللي كان عند جوري. صافي من بعد انا جاني تسمم غذائي قوي، ديك la diarrhée الخايبة حاشاكم، السخانه 40. جيت انا la clinique، من وراها ضرب الطوموبيل مستاسيونيا، ضربت دخل فيها واحد كران ضربات. ولكن شوفوا البنات، اقدر انا كندور كنقول اقدر الله، انا حامدك يا ربي وشاكرك، اللهم لك الحمد ولك الشكر. اختي ملي بقات لي بنيتي اللهم لك الحمد، لابسين الابيض وفرحانين. اختي يا ربي يا ربي تحفظها لي من كل شر، والله يحفظ لكم وليداتكم اجمعين ويحفظ لي وليداتنا يا ربي. وهذه هي قصتنا وهذه هي الغبرة ديالي. دوزو دابا نقطة مهمة، يقول لي ايمان واش ما غتجاوبيش من الصفحات، les groupes، الناس، كلشي الناس كيديروا صوت وصوره، كاين اجراءات تخادت الصراحة، كاين اللي تعدى الحدود ديالو خدينا الاجراءات، ولكن الناس اللي قالت الراي ديالها الاراء تحترم على راسي وعيني بالعكس. ولكن انا شوفوا باش نكون معكم صريحه، تاح لي الفرصة نعاود هذيك الحفلة نعاودها، حيت ما شاء الله دازت واعرة، العقيقة ديال الدجوري دازت زوينة كيف بغيت انا وباباها، وكل حر وكل يدير اللي بغا. شوف كيف ما انا حره ندير اللي بغيت، كل واحد حر يقول اللي بغا. انا فاش دخلت لهاد ال domaine كيف كنقولوا لها السوشيال ميديا، راه كدوق البنات واحد البرد ديال المناعة، يعني عادي هادشي كله ولا كيجيني زعما عادي، زعما ما كاينش مشكل. ولكن انا حياتي كنعيشها كيف بغيت، يعني كل واحد حر، وانا ماشي صراحة ديال المعاطيه ولا ديال نجاوب ولا ديال نقول، لا انا ماشي ديال هادشي نهائيا. وساكتفي بهذا القدر. بغيت نقول لكم الله يرحم ربكم، شكرا لدعاويكم، شكرا على خوفكم علينا، شكرا رجولي راه بنتكم غتعيشوا معايا كلشي ان شاء الله بحول الله.